السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. أنا من الساكنة المتضررة هنا في الدوار الحجر. البوست كان مزيان، كان أمارش، عباد الله كانت خدامة مضوية بخير وعلى خير. جاو البارح داروا شي ريباراسيون هنايا، اليوم في الصباح عاوتاني، اليوم في الصباح عاوتاني جاو داروا شي ريباراسيون أخرى عاوتاني في العشية. وقع الطرق اللي يطلق الضوء، تفرج واحد البومبارداج قداش هو. وعباد الله حنا هربنا، عباد الله راه كلشي كيغوت، كلشي كيغوت. الماء ما كاينش والضو ما كاينش، راه مشكل هذا، راه أكبر مشكل هو هذا. لمن غنشكيو، لمن غنشكيو؟ كتمشي عند المسؤولين ما كيعطيوكش وقت، ما كيتسوقوش لك، نيبالا ما كاينينش هنا. حنا دبانة حشرة وكاك عايشة في الدوار هنا وصافي. عاش الملك، عاش الملك، وعاش الملك. بغينا الناس المسؤولين، بغينا الناس المسؤولين يجيو لعين المكان ويشوفوا، يشوفوا الديكا ويشوفوا الناس اللي مشات لهم محلات. شوفوا التلفزيون، شوفوا التلفزيون، شوفوا الشعب. اما كندخلوا بالسوق 30000 كامله، وجاو دابا تيقولوا 100 درهم ويلقاو لينا السحر. هادشي هادشي اللي كنطلبوا حنا من المسؤولين. ما باغيين مع الشراسه ديروا مظاهرات. السلام عليكم خويا، الساكنه ديال دوار الحجر. هاد الناس ديال اللي ديك دخلوا لينا موكن ب 36000 بزنزو فينا، ودواور اخرين ما تيدخلوش الضو، وعماله ديال المحمديه منهم دوار الشاب، وحنا ضوينا بالموكن ب 36000 وميكوا علينا. وجاو دابا ثاني دخلوا العباد الله موكن 100 درهم، ومني شافوا الناس ما بغاوش يدخلوا جاو خربقوا في الهدو وشعلوا العافيه في الدوار، والدوار كله العيالات هودوا لتحت، والعيالات طاحوا والدراري طاحوا. ولا بغاو يدخلوا لنا الضو يجيوني يشعل، راه كلشي عاق، ما يشعلوش فينا العافيه، راه العافيه شعلات فينا، راه حشومه عيب امام الله. واش 100 درهم جاو دخلوا العباد الله موكن، والناس اللي ما بغاتش يدخلوا لنا موكن ب 36000، راه لا يعقل، ما كايناش مراقبه، وما قالنا مدخلها ب 36000، ومشيت انا نعطيهم 100 درهم، ومني ما بغاوش عباد الله دخلوا لشي زناقي، جاو دابا داروا لنا التبزنيز، جاو البارح المحمديه وجات كازا صوبو، اليوم شعلت العافيه في البوطو، راه لا يعقل، راه قالب هذا، راه قالب، راه حشومه، راه ما بغيناش. احنا ما بغيناش نديروا الفوضى معاهم، احنا ما بغيناش نديروا الفوضى، احنا الشعب، احنا الشعب بخير، بغينا الناس يجوا حقوق ديالنا.